السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في فيديو جديد مع رولي ترميك. في الفيديو هذا ان شاء الله باش نشوفوا كومون يوتيليزي لو رولي ترميك في الريزو مونوفازي. وفي اخر الفيديو باش نشوفوا ان كيستيون للاذكياء للي فهم البرانسيب نتاع رولي ترميك ينجم يجاوب في الكومنتير بطبيعة من غير ما يستعين بالجوجل. دونك شفنا في فيديو سابق ان اكسبليكاسيون ديتايي على البرانسيب فونكسيونمون دان رولي ترميك والكونستيتيوشن نتاعو والرول نتاعو. اللي ما تفرجش فيها ينجم يشوف الفيديو. وعرفنا اللي الرولي ترميك باللي تروا بول نتاعو كيفاش نخدمو به اون تريفازي. شفنا السامبول نتاعو في تريفازي. مي الاشكال هنا كي يبدا عندنا ريزو مونوفازي كيفاش باش نخدمو بالرولي ترميك. اسكو ثم دي رولي ترميك بدو بول؟ ريبونس نو. ثم كان لي رولي ترميك ستاندار بتروا بول. دونك شنو هي السوليسيون؟ دونك باش نخدمو ان موتور مونوفازي dans un circuit monophasé phasoneutre. لهنا عندنا فيزيبل دو تيب AM باش يعملنا بروتكسيون مانيتيك كونتر الكور سيركوي. نستحقو كونتاكتور ونستحقو ان رولي تيرميك. كيفاش باش يصير البلانشمون؟ اول حاجه باش ندخلو الفازونوتر البريمير اونتري والدوزيام اونتري نتاع الكونتاكتور. من بعد باش نخرجو من السورتي نتاع الكونتاكتور للونتري نتاع رولي تيرميك، ومن السورتي نتاع رولي تيرميك باش نعدو النوتر للموتور. من بعد ليتاب هذيا سي امبورطون باش نخرجو من دوزيام سورتي نتاع رولي تيرميك باش نمشو للتروازيام اونتري نتاع الكونتاكتور. الشانت هذا هو اللي ديفيرونس ما بين المونوفازي والتريفازي. ومن بعد باش نخرجو من التروازيام سورتي نتاع الكونتاكتور للتروازيام اونتري نتاع الرولي، ومن التروازيام سورتي نتاع الرولي باش نمشو للموتور. فوالا كيفاش يصير البرانشمون في المونوفازي. علاش برانشينا هكا؟ على خاطر ما نجموش نعدو دو فيل على دو بول هكا في الرولي تيرميك. كان تفكروا كي شفنا الكونستيتيوشن نتاع الرولي تيرميك من داخل قلنا اللي فيه تروا بيلام اللي باش يعملوا لنا ديكلونشمون كي يسخنوا. اذا كان نعدو على دو بيلام هكا تروازيام باش تصير ديفيرونس تاع تمبيراتور في تروازيام بيلام وما يصيرش ديكلونشمون تيرميك نتاع الرولي. دونك ما تصيرش بروتكسيون للموتور. Voilà comment utiliser un roulis thermique pour protéger un moteur monophasé. نتعدو للكيستيون. الكيستيون هي في الديماراج étoile triangle où on place le roulis thermique. فوالا الشيما نتاع الديماراج étoile triangle. دونك وين باش نحطو الرولي تيرميك؟ بروبوزيسيون الاولى اسكو نحطوه لهنا بعد الكام ا، والا بروبوزيسيون ثانيه باش نحطوه بعد الكام دي، بروبوزيسيون ثالثه باش نحطوه بعد الكا ام يغريك. دونك ريبوندي بار 1 ou bien 2 ou bien 3 في الكومنتير. دونك اللي فهم البرانسيب تاع الرولي تيرميك ينجم يجاوب عليه كوريكتومون، واللي مش فاهم الرولي تيرميك كيما يلزم ينجم يعاود يتفرج في الفيديو نتاع ليكسبليكاسيون ديتايي دان رولي تيرميك. دونك كان عجبكم الفيديو جيمي بارتاجي pour nous encourager et enfin abonnez-vous la chaîne باش يوصلكم جديد نتاعنا. السلام عليكم.